الأرقام بتقلك. الأرقام بتقلك إنه بيعود الفضل لدوقة كامبريدج كيت ميدلتون زوجة الأمير ويليام بتعزيز اقتصاد المملكة المتحدة بمقدار مليون جنيه استرليني عام 2012. والأرقام بتقلك إنه بيتم استهلاك 90% من كل الرز الموجود بالعالم فقط بقارة آسيا.